عدنا والعود احمد. خاوتي وصلنا جينا لتمنارت وجينا لهذا الشاطئ هذا اللي تشوفوا فيه اللي صورناه لكم من الفوق. جينا هنايا وانا négocier. لازم كي تجي ت négocier مع هذوك خاوتنا هذوك تاع الفلايك، ربي يعاونهم، هما خدامين على روحتهم، وربي يحمي الجميع وربي يحفظ كاع المؤمنين ان شاء الله. المهم ان شاء الله شوية هكذا نخرجوا نكمل لكم التصوير. صلوا على رسول الله وبعد الفاصل سنواصل. صلي عليه.